السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أهلا بيكم أعزائنا المشاهدين. هتكلم معاكم عن رؤية الرجل الطويل في المنام للمرأة الحامل، ونقول إن المرأة الحامل وإن شافت رؤية في المنام رجل طويل وكان بشكل جيد داخل الرؤية، فالرؤية هنا أولا هتكون دلالة ليها على سهولة الولادة، وثانيا هتكون الرؤية دلالة ليها على إن المولود ذكر كما قدر الله سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى أدرى وأعلم، وأسعد الله دائما منامكم وأشكركم على حسن استماعكم، وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله.